اوعى تاكل عيش لو عايز تخس، استبدله بالبقسماط ده وشوف النتيجه بنفسك. السر كله في العجينه العاليه بالالياف. مش متخيلين كميه الشبع اللي هتحسوا بيها من قطعتين بس منه. بيلكم وبيقفل الشهيه القفله التمام ولساعات طويله. انا لما جربته ما صدقتش النتيجه في كميه الشبع اللي حسيت بيها، وكالعاده انتوا هتجربوا وتحكموا بنفسكم. ما تنسوش بقى اللايك والشير والكومنت الحلو. بالنسبه للمقادير اللي انا محتاجاها، اول حاجه انا هستخدم كوبايتين من الدقيق. عملتهم بقى ميكس ما بين دقيق قمح كامل وشعير وشوفان. اولا معايا كوبايه من دقيق القمح الكامل، طبعا بستخدم دقيق سنبله الفرات اهو، ده بيكون شكل الباكو ومكتوب عليه دقيق قمح كامل. ومعايا كمان نص كوبايه من دقيق الشعير ونص كوبايه من دقيق الشوفان. وبرده دقيق الشعير اللي انا بستخدمه هو بتاع شركه سنبله الفرات، ده دقيق ناعم جدا. هوريكم اهو شكل الدقيق من جوه اهو يا جماعه. شايفين نعومه الدقيق؟ ما تقارنيهاش ابدا باي نوع دقيق تاني، خصوصا لدقيق الشعير. دقيق الشعير دايما بيكون مليان بالرده الخشنه، هنا الرده مطحونه ناعم قوي. ده الحلو جدا بجد في الوصفات اللي بعملها معاكم، خصوصا وصفات العيش. يبقى كده في النهايه استخدمت كوبايتين ميكس ما بين الثلاث انواع دول. انا بحب اجمعهم جدا، عملنا مع بعض بيهم بسكوتات، عملنا انواع عيش مختلفه سواء العجينه السائله او العجينه اللي بتتفرد زي عيش التورتيلا. بحب اجمعهم مع بعض عشان كميه الالياف اللي فيهم. طب هل ينفع يا مها اعمل الوصفه بنوع واحد بس فيهم؟ طبعا ينفع. دقيق قمح كامل الوصفه كلها، او دقيق شعير كلها، او دقيق شوفان كلها عادي. رشه من الملح، نص معلقه كبيره بيكنج باودر. هقلب المقادير الجافه دي كلها في بعضها كده. بعد كده هنزل عليهم بالماده الدهنيه اللي هي ربع كوبايه من زيت جوز الهند او زيت الزيتون او سمنه بلدي مذوبه. والعجن هيكون بالميه. ننزل بالميه تدريجي كده مع التقليب لغايه لما تشكل معانا عجينه سهله التشكيل زي اللي هنشوفها مع بعض حالا. لازم يا جماعه تكملوا معايا الفيديو علشان نجاح الوصفه من العجينه نفسها. في ناس كتيره قوي بتعمل البقسماط ده وبعدين ترجع تقول ده طالع معايا طري ليه؟ علشان انتي عملتي العجينه غلط. فشوفوا معايا تفاصيل نجاح الوصفه من بداية تكوين العجينة أساسا. لازم تضيفي المية تدريجي شوية في شوية كده، ما تستعجليش وتحطي كتير، لأن عجينة البقسماط أو المقرمشات ما ينفعش تماما تكون عجينة طرية ملزقة يعني بقسماط طري. هضيف شوية مية صغيرين جدا أهو، بس كده، مش محتاجة أكتر من كده. الايد اللي انا ما كنتش بعجن بيها اهو، لو عملت كده ما بتلزقش في ايدي. هو ده اللي انا عايزاه، دي النتيجه اللي انا عايزاها للعجينه. ما ينفعش اعمل كده الاقيها بتطلع في ايدي ملزقه بالعجين، ما ينفعش كده، هتاخدي نتيجه سيئه جدا للبقسماط، هيبقى معاكي طري. المكان اللي هفرد فيه البقسماط هحط رشه كده من حبوب السمسم او اي بقى حاجه انت عايزه تحطيها تبقى ظاهره كده من فوق الوش، وفي نفس الوقت ما تقعش من البقسماط بعد التسويه. يا اما تحطي طبعا البذور اللي انت عايزاها تحطيه جوه العجينه وانت بتعجني. الناس اللي دايما بتشتكي ان السمسم بيقع من البقسماط بعد التسويه، اعملوا الحركه دي يا جماعه. تاخدوا رشه من السمسم كده، وادي قطعه العجين، تبتدي تشكلي البقسماط بتاعك على السمسم كده، بيلزق فيه ومش بيقع بعد التسويه خالص. هاخد قطعه كده من العجينه وابدا افرد بالشكل ده. وطبعا نجاح العجينه بيظهر جدا في الخطوه دي، وانتي بتشكلي البقسماط بتاعك بتلاقيها معاكي عجينه سهله كده التشكيل ومش بتتقطع. هو ده نجاح الوصفه. انا النهارده عايزه اعمله بقسماط رفيع بالشكل ده، مش حجمه كبير. مع افتراض وانتي بتشكلي كده لقيتي العجينه بتتقطع وتتفرفت منك، يبقى دي جافه، انتي كده خليتيها ناشفه بزياده، محتاجه لشويه ميه. ده كده معايا بيكون شكل البقسماط بعد ما خلصته كله بنفس الطريقه. هدخلهم دلوقتي الفرن على درجه حراره 180 في الرف الاوسط، اكنك بتعملي بالظبط بسكوت، مع بقى متابعته لغايه لما ياخد لون ذهبي من كل الاتجاهات ويقرمش بالقرمشه اللي انت عايزاها. وده معايا بيكون شكل البقسماط بعد خلاص ما استوى وطلعته من الفرن. شايفين بقى تفاصيل يا جماعه التسويه واللون الذهبي اللي واخده من كل الاتجاهات؟ زي ما قلت لكم انت اللي بتتحكمي في القرمشه بتاعته. قعد معايا انا قد ايه علشان يوصل للمرحله دي؟ بالظبط حوالي من ربع ساعه ل 20 دقيقه، ولكن ده مش مقياس بالنسبه للجميع. تسويه كل فرن مختلفه عن الفرن التاني.
ممكن ياخد معاكي انت وقت اقل شويه او اكتر شويه من اللي انا بقوله، فلازم انت تتابعيه وتوصليه للي انت عايزاه. بصوا الجمال. طب بصوا من جوه مفرغ ازاي وخطير. كل ده علامات نجاح للوصفه ما شاء الله. ولا هو مكتوم ولا هو طري، وكل حاجه قدامكم انا عاملاها اكنكم معايا لايف بالظبط في الفيديو ده. انا بجاوبكم على الاسئله اللي ممكن تيجي في دماغكم وقت ما انا بعمل الوصفه. تحفه، دي كلمه صغيره والله. خطير واحلى من مليون بقسماط ممكن تشتريه جاهز انتي من الافران. ما تعرفيش هم حاطين دي فعلا صحي ولا خلطينه بقى بكاكاو وكده علشان يديكي لون بني، لكن هو في النهايه مش صحي تماما. بصوا الجمال ومفرغه من جوه ازاي، بجد جميل قوي قوي. واهم حاجه بقى ان هو من النوع اللي بيشبع وبيلكم بيقفل المعده، هو ده اهم حاجه عندي. بالنسبه للسعرات الحراريه في القطعه الواحده، هو طلع معايا حوالي 20 قطعه، الواحدة فيها 53 سعر حراري فقط. يعني ممكن تاكلي قطعتين منه جنب اي نوع بروتين وخضار وكوباية شاي جنبهم او قهوة، وشوفي كمية الشبع اللي هتحسي بيها والكام ساعة. بجد من اقوى انواع البقسماط اللي بيلكم جدا وبيسد الشهية لفترات طويلة. وطبعا بقى خليني كده في نهايه الفيديو اجمع لكم شويه وصفات من اللي استخدمت فيها دقيق شوفان او شعير او قمح كامل. احلى انواع دقيق للتخسيس حقيقي. اول وصفه معايا وهو عيش بالعجينه السائله، استخدمت فيه دقيق شوفان ودقيق قمح كامل، رهيب في النتيجه النهائيه بتاعته وسعراته قليله، علشان كده نقدر ناكل منه رغيف او 2 في الوجبه، تشبعي اكتر بسعرات قليله وتخسي من غير اي حرمان. كمان عملت معاكم بسكوت التنحيف، من انجح وصفات البسكوتات عندي على القناه. ممكن تاكليه كبسكوت يعني مالح، وممكن تاكليه كبديل للخبز، كام قطعه كده جنب اي بروتين وخضار، بيشبع قوي قوي وبيقفل الشهيه. استخدمت فيه دقيق الشعير، وحطي فيه كل البذور اللي متوفره عندك في البيت. كمان وصفه بقسماط الشوفان اللي بمكونات بسيطه واقتصاديه ومن غير بيض ولا خميره، وبيطلع تحفه وهش ومقرمش، مفيش حد جربه الا وعجبه. كمان معايا كيكه الشوفان اللي من غير اي ماده دهنيه ومن غير سكر، سعراتها قليله قوي لدرجه ممكن فرد واحد ياكلها كلها كده كوجبه فطار وجبه عشاء. خطيره يا جماعه، بجد تحفه، من احلى الكيكات اللي انا بحبها، طريه جدا كده وجوسي ولا كانها فعلا صحيه. كل الوصفات دي انا هسيب لكم اللينك بتاعها تحت في صندوق الوصف، لو مش بتعرفي توصلي له يا ريت تقولي لي في التعليقات عايزه انهي وصفه بالظبط عشان اقدر ابعتها لك في اللينك، تدخلي وتتفرجي على الوصفه على طول. واشوفكم مع فيديو جديد. احلى متابعين في الدنيا، مع الف سلامه.